إن تيسر لهم أن يصلوا جماعات في رحالهم فذاك أفضل، فصلاة الرجل مع الرجل خير من صلاته وحده، وصلاته مع الرجلين خير من صلاته مع الرجل، وكلما كان أكثر كان أحب إلى الله. وإن لم يتيسر له ذلك بأن لم يكن عنده أحد ولو كان من أهل بيته من النساء، لو لم يكن معه أحد فإنه يصلي منفردا ويكتب له أجر الجماعة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من مرض أو سافر كتب له ما كان يعمله صحيحا مقيما. وهذه قاعدة في كل الأعذار، أنه إذا منع الإنسان مما كان عليه عمله لعذر فإنه يكتب له ما كان يعمله صحيحا مقيما خاليا من الأعذار.